انطلقت هذا اليوم القافلة الثالثة من المساعدات الخاصة بإغاثة الشعب اللبناني الشقيق من العتبة الحسينية المقدسة. تضم هذه القافلة حقيقة أكثر من 20 سيارة أو شاحنة تضم عدة مواد، في مقدمتها البطانيات باعتبار فصل الشتاء على الأبواب وبحاجة ماسة لإغاثة هذه العوائل لبرودة الجو. أيضا المواد الغذائية، كل المستلزمات اللي وصلتنا عن طريق مندوبينا وفريقنا المتواجد في سوريا. حقيقة تم تجهيز هذه القافلة وانطلقت باتجاه الأراضي السورية بالتعاون مع مركز العمليات الوطني، جزاهم الله خير الجزاء، في تسهيل مرور هذه القافلة إن شاء الله، ونسأل من الله السلامة والحفظ والوصول إن شاء الله إلى الأراضي السورية. مستمرين في دعم الشعب اللبناني الشقيق في هذه الأزمة وهذه المحنة، امتثالا وتلبية لنداء مرجعنا المقدس سماحة السيد السيستاني وتوجيهات وتوصيات إدارة العليا في العتبة الحسينية المقدسة والعراسة سماحة المتولي الشرعي الشيخ عبد المهدي الكربلائي دام الله عزه، وجناب السيد الأمين دامت توفيقاته في إغاثة الشعب اللبناني في سوريا وفي العراق وفي لبنان من خلال تواجد فريقنا الطبي اللي يعمل تحت خطورة بالغة حقيقة ويصل إلى المناطق المنكوبة والمتضررة، مثل ما شاهد الجميع وصولهم إلى منطقة النبطية وتوصيل الإغاثة الطبية لمستشفى النبطية. حقيقة كل الشكر والتقدير لهذه الجهود المباركة. وقفة الشعب العراقي هي وقفة الإنسانية والشرف، ويعني دائما نقول بأن يعني الأخ أو العضد تراه في الملمات وفي الصعاب، فهي وقفة الأخ الشريف الأصيل الصادق. يعني حتى إطلاق تسمية الضيافة على أو الضيوف على من دخل من اللبنانيين إلى العراق يعني هو دليل على هذا المستوى من الأخلاقية ومن الرقي في التعاطي مع حالة النزوح وحالة الألم التي يعانيها الشعب اللبناني. فكل التحية للشعب العراقي، للمرجعية المقدسة، المرجعية العليا في النجف الأشرف، للجهد الذي تقوم به العتبات المقدسة وعلى رأسها العتبة الحسينية سماحة المتولي الشرعي طبعا الشيخ عبد المهدي الكربلائي، الفريق العامل على في الميدان، يعني في ميدان مساعدة النازحين. نحن نعلم يعني ما يعانيه كل نازح من ظروف إنسانية ونفسية وأوضاع خاصة، وتحتاج كل مسألة إلى متابعة. فهذه الرعاية الأخوية طبعا لا يقوم بها إلا أصحاب الشرف والأصالة، والتي يعني قل اليوم يعني إمكانية إيجادهم اليوم في عالمنا الذي تغلب عليه المادية.